تبدأ قصة سيدنا يوسف عليه السلام كما وردت في القرآن الكريم في سورة يوسف، وهي من أجمل القصص وأعظمها عبرة. كان يوسف عليه السلام ابنا للنبي يعقوب عليه السلام، وكان يحبه حبا شديدا. رأى يوسف وهو صغير رؤيا عجيبة، فقال لأبيه: يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. فطلب منه أبوه ألا يقص الرؤيا على إخوته حتى لا يحسدوه، لكن إخوة يوسف غاروا منه لشدة حب أبيهم له، فاتفقوا على التخلص منه. أخذوه معهم وألقوه في بئر عميقة، ثم عادوا إلى أبيهم بقميصه ملطخا بالدم كذبا، وقالوا إن الذئب أكله. فحزن يعقوب حزنا شديدا، لكنه صبر وقال: فصبر جميل. مرت قافلة بالقرب من البئر، فأخرجوا يوسف منها وباعوه عبدا في مصر، وهناك اشتراه عزيز مصر وأحسن معاملته، وقال لزوجته: أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. كبر يوسف وأعطاه الله الحكمة والجمال، فحاولت امرأة العزيز أن توقعه في المعصية، لكنه رفض وقال: معاذ الله. ولما انتشر الخبر في المدينة، دخل السجن ظلما، فصبر واحتسب. في السجن فسر يوسف رؤيا لاثنين من السجناء، ثم فسر رؤيا ملك مصر التي عجز الجميع عن تفسيرها. أخبر الملك أن مصر ستعيش 7 سنين من الرخاء يعقبها 7 سنين من القحط، ونصحهم بتخزين الغلال. فأعجب الملك بحكمته وأخرجه من السجن وجعله مسؤولا عن خزائن الأرض. تحققت الرؤيا، وجاء إخوته إلى مصر يطلبون الطعام في زمن المجاعة، ولم يعرفوه في البداية. وبعد أحداث عديدة عرفهم بنفسه وقال: أنا يوسف وهذا أخي، فعفى عنهم وسامحهم. ثم جمع الله شمله بأبيه وأهله، وخروا له سجدا، فتحققت رؤياه القديمة. وهكذا انتهت قصة يوسف عليه السلام بانتصار الصبر والحق. وتعلمنا أن الصبر والثقة بالله يجعل الله بعد العسر يسرا، وبعد الحزن فرجا.